السلام عليكم اخوي حسين، انا طالب مال صف سادس، وانا كلش شاطر وكلش تعبت على روحي وقريت وبالاخير امتحنت، المدرسين كلش ظلموني بالدرجات. انا اريد اوصل صوتي للوزارة واكون ممنون منه. وعليكم السلام حبيب قلبي، 100,000. اي قلبي بخدمتك، بس يعني فهمني ما جاي افتهم، يعني مثلا شلون ظلموك المدرسين؟ يعني مثلا انت مجاوب وانطوك اقل من ما تستحق لو شلون؟ بس فهمني. والله اخوي انا مجاوب، بس هو ظلموني بالدرجات، كنت استحق اكثر انا، وراح ادز لك الشهادة مالته وشوف بعينك الظلم. والله صحيح حقك، هواي ظالمك ابن الكلب. بالاسلامية ماخذ 200، نبي مو 6 كلم الله. بس قل لي شو مسوي ابن القندرة؟ بالرياضيات 120 معدل ما تشارجر، ابن الخرا. بالتاريخ ماخذ 400، يا هو انت ابن هولوكو يا حمو رابطه. شنو بالرياضة ماخذ 400؟ ش ادري شو مدرس رونالدو ابن النعال. بالفنية 400، يا هو دافنشي. ش ماكو هيك، شنو هاي؟ هذا دفتر مال ديون، هاي مو شهادة. بالعباس ابو فاضل ماكو هيك شهادة، ما مر علي. وانه بتقول وصل صوتي، عم تعال وصل صوتي. هسه انت عندك استعداد توصل صوتي لاكبر واحد، وانت المفروض يخلونك المدير مال المدرسة. الظلم وين ابن النعال؟